السلام عليكم المشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ امور مزيان؟ معكم شهيوات خديجة ام اكرام. اليوم ان شاء الله غنصور معكم فيديو ماشي ديال طبخ البنات، وصفه ديال السنان اللي فمو فيه الريحة ولا الضرسه ولا. هاد الوصفة تنديرها لوليداتي، بغيت نشاركها معاكم. ها نتوما يا هنايا، هادي راه طيبة البارح، ما تيخليش الريحة الكريهة اللي في الفم ولا بحال الضرسه نايضه. مزيانه البنات، واحد يشلل بيه فمو مضمضو، تينقي الفم. الماشية تيصلح لكلشي البنات. عندنا راس الثومه، عندنا مريوسه. انا غنمشي معاكم البنات، غنخدم وغادي نقول لكم المشاهدين. انا راس الثومه غندير مريوس البنات، انا مكرماها. ندير الزعتر. انا حتى هاد الوصفة عندي وقلت علاش لا نشاركها معاكم، تنديرها لوليداتي نيت. عندي قرنفل، ها هو البنات قرنفل. هنا عندكم الملحة الحية، الملحة الحية والسواك نزيدوهم حتى هما، انا دايراهم هنا. طبخت هادشي نفس المقادير اللي درت هنايا، طبخاهم نيت ومصايباهم نفس اللي صوبت البارح، تندير فيه اليوم. قلت هاد الوصفة نشاركها مع البنات، نشاركها مع المشاهدين. الملحة نتوما من عندنا الثومه، عندنا القرنفل والملحه، ولا كانت الملحة الحية ديروها هي يا وما ديروش هاد الملحة ديال الطعام. ما عندكمش الملحة الحية غادي ديروا هذه ديال الطعام اللي تديروا بها الماكلة البنات. صافي، هادشي الوصفة زوينة قلت نشاركها معاكم. انا البنات نطيب الماء، الماء راه طيب، الماء راه طيب البنات. غادي نخويو عليه هنا الماء طيب، داكشي اللي غادي يغلي فيه. هيا راه دغيا تطلق البنات الا درتو الماء طيب. غادي نردوه ان شاء الله فوق البوطه. ردوه فوق البوطه، نقصوا العافية، نقصوا عليها البنات البوطه ونخليوها طيب. وهذه راه مصاوبه من البارح، ها نتوما كيف تولي. نجيب معكم شي معلقه، ها نتوما ها نتوما غا الثومه اللي نفس الثومه ها هي، و قرنفل، وهنايا مريوس، السواك والزعتر والملحه. الا كانت الملحة الحية هي تدافى البنات الزعتر ومريوت وسميتو وراس الثومه. الثومه تتقتل الا كانوا شي ميكروب ولا شي حاجة هي تقتلو. قرنفل، السواك، الملحة الحية، ها هما ستة الحوايج تيكونوا. هادي مزيانه للماشيه، مزيانه الماشية، الضرسه اللي كانت منفوخه، الحنك اللي كان منفوخ، مزيانه سميتو الميكروب الا كان شي ميكروب ولا شي حاجة اللحم تيتجمع. مزيانه البنات هادو للسنان، هادي راه مزيانه للسنان هاد الوصفة. ايوا صافي من دابا بعد ما غتغلي ان شاء الله غادي ندوز معاكم نزيدو عليها هذيك حتى هي هذاك اللي تفرقت البارح حتى هو نزيدو، انا ما عنديش مشكل حتى هو نزيدوه. انا البنات زوميت عليه، ها هو يا. دابا نخليه يطبخ، ها هو يا. خليه يطبخ مزيان، وغادي نخليها البنات خليه يطبخ مزيان يغلي. ها هاتو ها هو تيطبخ تبارك الله. ديك الريحة اللي تتكون تدور في الدار كاملة. غيطبخ مزيان وغادي عاد غنطفي عليه ونخليه تيبرد ونبقاو. هانتوما يا دابا المشاهدين، ها هو هانتوما. وما تنساوش دابا هاد سميتو راه تقدروا تزيدوا معاه، راه يصلح للفم البنات ويصلح حتى للشعر. هاد الوصفة اللي درت هنايا حاجة وحده، الا درتو الملحة حيت ترد الزغبه خشنه، زيدوا فيها شوية ديال الزيت العود وترشوا، ديروا رشاش مزيان يقتل الحشرات، يقتل كلشي اللي في الراس حتى الجمل البنات. الحشرات راه هما الجمل، مزيان للسنان ومزيان حتى الحشرات، الجمل اللي تيكون في الشعر. ديروا فرشي رشاش وتفركوا الشعر مزيان ودو ترشوا على الزغبه. والله الا كانت بنتي نيت كان فيها، والله درت ليها غير هاد الوصفة حتى هي حيدتو ليها ما بقاش يدور مع القرنفل والمريوس والثومه، هذيك كلشي تيقتل داك البيض ديال الجمل. وفي نفس الوقت راه مزيان حتى السنان، راه ما فيه حتى حاجة. وثاني ما فيش بالنسبة للزغبه، والواحد لا بغى يديرو بقى ديك الريحة في هاد الصيف تتبقى ريحه القرنفل والزعتر، اكثرية ريحه القرنفل تتغلب. ها هو تيطيب دابا، نخليه يطبخ مزيان. اللي بغى يديرو مضماضه يديرو، اللي بغى يديرو في شعرو يديرو، صالح لكلشي البنات، تخافوش منه. تجربتي انا اللي عند الوليدات الصغار مع هاد الصيف مع المدرسة ديال الدراري، يدير هاد الوصفة ويتفكرني يرد عليا في commentaire، لا بالنسبة للسنان، لا بالنسبة للقشره، لا بالنسبة صالح لكلشي. ثلاثة الحوايج صالح ليهم، القشرة، الجمل وداك الصيبان، ومزيان حتى للسنان المضماضه. ها كيما انا نذكركم بها الثومه والقرنفل والسواك ومريوسه والزعتر. الا كانت الملحة الحية ديروا الملحة الحية، تتبقى حتى حاجة. ايوا قلت زعما نبدا ننوع لكم في القناة، علاش لا، شي حاجة في عندي فيها الخبرة نوريها للمشاهدين ديالي المتبعيني، الله يكثر خيركم، اللي فيها المنفعة نوريها لكم. اي حاجة درتها وبتجربتي يا البنات غنحطها لكم في القناة، نشارك معكم كلشي، وغنولي بحال هكايا، لا بحال الفطور بحال سميتو، غنبدا نشارك معكم. ما نتسناش البنات الغدا ولا سميتو، ضروري غنشارك معكم اي حاجة في المحل غنشاركها معكم. انا قررت باش اي حاجة بحال دابا الفطور اللي درتو، انا قررت نخدم على القناة، حيت اخوتي تنتسنى بلاتي ولا الوقت ولا هادي، ضروري خصني القناة عندي طاحت، ضروري خصني نخدم عليها. صافي البنات، هانتوما المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن، خوتي الجزائر وكلشي، كاع حنا الخوت الحمد لله. ها. كاع اللي شاهدني وشاف هاد الوصفة وبغى يجربها، يجربها على حسابي ويرد عليا في ال commentaire. هانتوما المشاهدين، دابا ها هو بعد ما دار هاد الوصفة، هي بعد ما طبخ هاد وصفه السنان، انا غندير المعلقة والصفايه. شدو البنات، نجيبو قرعه. هانتوما البنات قرعه الدجاج، هذه الدجاجة البنات مغسوله ومعقمه وكلشي. غادي نجيبوها ونديرو الصفايه وغادي نصفيو هنايا. ها شفتوا تيولي هذا الدرب الشعر للسنان وكل شيء البنات. حيت طلبوا مني المشاهدين قالك عافاك بقاي تشاركي معنا الوصفات، ما تبقايش غير الطياب، نوعي لينا في القناة. وانا موعداكم غادي نوع لكم ان شاء الله في القناة، غادي نوع لكم، نحط لكم وصفات الطبخ وكل شيء البنات. اي حاجة عندي خبره فيها غادي نوريها لكم. ايوا صافي هكا تيبقى تيبرد، وغادي نديرو انايا بعد ما يبرد نديرو غير الفم ديال الثلاجة من تحت، ماشي في الفريكو البنات، ماشي في الثلج، غير في الثلاجة لتحت. اللي عنده الفريكو راه عنده لتحت، واللي عنده تتبرد راه كاينه الفوق. الثلاجة راه تتخالف من نوع نوع. المهم هاد الوصفة هادي على تجربتي، انا نقولها لكم ونعاودها لكم المشاهدين، بالصالحه للشعر، للسنان المضماضه، لا كانت الماشية، لا كان الريحة في الفم، لا كان اللحم تيهرب على السنان، راه مزيانه ليهم. انا ها سناني كيفاش دايرين وتنديرها ليهم، راه حتى حاجة ما تتقدرني البنات، ما تبقاش ضراني حتى حاجة. هاد الوصفة انا على تجربتي ودرتها حتى لبنتي، درتها ليها. ايوا صافي هذا هو نهاية الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله بفيديو جديد. هادشي اللي كاين المشاهدين، وعاونوني بال like كما طلبتوا مني. وكاين شي حد اللي قالها لي نيت بلا commentaire، قالها لي مباشرة، قال لي هانتي نوعي لينا، نوعي لينا هكا. هضروا معايا الناس اللي قرابين ليا قالوها لي، والناس اللي تيجيو عندي للدار قالوا لي، قال لي نوعي في القناة. وبسلامه عليكم اخوتي، حتى الفيديو اخر ان شاء الله. هاد الوصفة انا شاركتها معكم، وفيديو اخر ان شاء الله غادي نشارك معكم الوصفات.